comment allez-vous avec vous, Madame Marine? Et aujourd'hui, on va expliquer les articles. صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ معكم مدام مريم، والنهارده هناخد الادوات. انا طبعا عندي كذا نوع من الادوات، هناخد يعني بعض الادوات النهارده بالتفصيل. D'abord les articles les articles les articles les articles اللي هي الادوات زي ما انا كاتبه كده. انا مجهزه الورقه بتاعتي عشان الوقت. هي كلمات بسيطه توضع أمام الاسم لتحدد نوعه. النوع ده اللي هو يا مذكر يا مؤنث، وعدده اللي هو يا مفرد يا جمع. وفي 3 أنواع من الأدوات. عندي أول حاجة أدوات المعرفة، هي 4 أدوات بتوضع أمام الاسم وبيقابلها في اللغة العربية ال. أنا عندي أدوات المعرفة إيه هي؟ عندي le la الأبوستروف لي. تاني أدوات المعرفة عندي هما 4 أدوات، هنقولهم تاني: le la الأبوستروف لي. تاني: le la الأبوستروف لي. أنا عندي هنا example، أنا عندي هنا أمثلة. أنا مش كاتبة جنبها الترجمة بتاعتها لكن أنا هقولها فالناس تركز معايا، يعني يا ريت تكتب الترجمة. عندي هنا le garçon. أنا عندي هنا الكلمات دي واخدة أداة المعرفة le، يبقى إذا الكلمة دي مذكر masculin، اسمها masculin يعني مذكر يا جماعة. le garçon، يبقى أنا عندي هنا garçon plus voisin copain. أي كلمة بتاخد أداة المعرفة le يبقى أنا أعرف إن الكلمة دي نوعها مذكر. تمام كده؟ طبعا الحاجات دي بتتحفظ عندي هنا في اللغة الفرنسية. أنا عندي في كلمات معروف إن هي مذكرة، كلمات مؤنث كده، يعني المفروض إن هي بتتحفظ كده. دي الكلمة دي مذكر في اللغة وملهاش علاقة طبعا بالعربي. مش معنى مثلا إن في العربي الكلمة دي مذكر في اللغة العربية تبقى مذكر في اللغة الفرنسية، لا، في فرق. أنا عندي هنا أداة المعرفة le، أنا كاتبة عليها هنا example أمثلة. وعندي هنا le garçon le garçon يعني الولد. الولد طبعا هنا le بمعنى اللا بمعنى الأبوستروف لي هنقول بقى هنا تاني كلمات المذكر: le garçon الولد، le club le club النادي، le voisin le voisin يعني الجار جار، le copain le copain le copain le copain اللي هو الزميل. زميل مش صديق، زميل. زميل ده اللي هو بيبقى يعني العلاقة بينكم مش قوية، عادي، مش زي الصداقة. الزميل شيء والصديق شيء. le garçon le garçon le club le club le voisin le voisin le copain le copain. le garçon الولد، le club النادي، le voisin الجار، le copain الزميل. دي طبعا أنا عندي هنا garçon مذكر، le garçon le club le voisin le copain. عندي هنا دي أمثلة على إيه الكلمات المذكرة. خلاص كده. عندي بقى هناخد الكلمات اللي هي المؤنث. المؤنث طبعا لازم بياخد أداة المعرفة لا. ما ينفعش أقول له في، غلط غلط. هي الكلمة دي أصلا في اللغة مؤنث، يبقى أنا عندي هنا في لازم تاخد أداة المعرفة لا. تمام. لا في لا في يعني البنت البنت. لا ميغ لا ميغ. معلش يا جماعة أنا ما كتبتش الأقسام المرة دي زي كل مرة،
في مشكلة عندي، يعني إن شاء الله هبقى أكتب لكم ورقة تانية وأظبط لكم فيها الأقسامات بتاعت الكلمات. لا في، لا في البنت، لا مير، لا مير الأم، لا مير الأم، لا فوازين، لا فوازين، لا فوازين. هنا طبعا فوازان وفوازين اتنين شبه بعض بالظبط، يعني دي بس آخرها حرف الأو ودي مش آخرها أو. تمام كده. لا فوازين اللي هي الجارة، الجارة بقى بالمؤنث. لا كوبين، لا كوبين برضو نفس الحكاية بس دي آخرها أو مؤنث. لا كوبين، لا كوبين اللي هي الزميلة. يبقى هنا لا في، لا مير، لا voisine, la copine, la fille, البنت، la mère, الأم، la voisine, الجارة، la copine, الزميلة. يبقى احنا هنا خدنا أمثلة على أداة المعرفة المذكر وأداة المعرفة المؤنث. عندي بعد كده ال أبوستروف واللي هنقول الأمثلة الكلمات طبعا وبالمعنى بتاعها أونغا. ليليف، ليليف التلميذ، التلميذ بتيجي برضه بمعنى التلميذ على حسب الجملة. لامي، لامي الصديق، لامي. ليكول، ليكول المدرسة. لوم، لوم الرجل. تاني ليليف، ليليف التلميذ. لامي، لامي الصديق. ليكول، ليكول المدرسة. لوم، لوم الرجل. يبقى ليليف التلميذ، لامي الصديق، ليكول المدرسة، لوم الرجل. عندي بقى هنا آخر أداة معرفة لي، ناخد الأمثلة بقى بتاعتها. لي ليفغ، لي ليفغ يبقى الكتب. لي نومبر، لي نومبر الأرقام. لي كولور، لي كولور الألوان. لي في، لي في البنات. تاني لي ليفغ، لي ليفغ الكتب. لي نومبر، لي نومبر. لي كولور، لي كولور الألوان. لي نومبر الأرقام. لي كولور الألوان. لي في، لي في البنات. يبقى هنا كده أنقذ باختصار بقى. أنا عندي هنا أداة المعرفة 4 أنواع. le, la, l'apostrophe les, le devant un nom masculin singulier، يعني هنا قدام اسمه مفرد مذكر مبدوء بساكن. commence par consonne. la devant un nom féminin singulier commence par consonne. l'apostrophe devant un nom féminin ou masculin singulier commence par voyelle ou H mieux. Les devant un nom pluriel. خلاص كده يا جماعة. أنا عندي هنا لو، لا، الأبوستروف لي دي أدوات المعرفة. كل أداة، في أداة للمذكر، في أداة للمؤنث، في للجمع. طبعا الأبوستروف دي للاتنين مذكر ومؤنث بس المبدوء بمتحرك. طبعا أنا عندي في اللغة كلمات مذكر وكلمات مؤنث، هي بتتحفظ بشكلها كده في اللغة. الكلمة دي مذكر، الكلمة دي مؤنث كده. أنا عندي في حاجة تانية اسمها les articles indéfinis. دي les articles définis. les articles définis اللي هي أدوات المعرفة. التانية بقى indéfinis. عندي بقى les articles indéfinis. les articles indéfinis. les articles indéfinis. les articles indéfinis اللي هي أدوات النكرة.
وهي 3 أدوات بتوضع أمام الاسم لتنكيره. Les articles indéfinis هي un, une, des. أنا عندي les articles indéfinis un, une, des. un, une, des. أدوات النكر عندي هما 3 un, une, des. أنا عندي هنا الان أمام اسم مفرد مذكر devant un nom masculin singulier. Une أمام اسم مفرد مؤنث devant un nom féminin singulier. des أمام اسم جمع بنوعين devant un nom pluriel soit masculin soit féminin. أنا عندي هنا quelques exemples للان وللأون وللدي، وهقول التراديكسيون بتاعتها ونغط. أنا عندي هنا un cahier كراسة، un crayon قلم رصاص، un ami صديق. تاني un cahier كراسة، un crayon قلم رصاص، un ami صديق. كده بالنسبة للكلمات المفرد المذكر. خلاص كده يبقى أنا عندي أساسا مقيد، دي أصلها في اللغة إيه؟ الكلمة دي مذكر يبقى بتاخد الآن هنا عندي بتساويها اللو في أدوات المعرفة. اللو يعني أنا هنا مثلا إيه لو جاب لي بوان نقط قيد تختار لو ولا لا ولا إلا أبوستروف ولا ليه؟ من الاختيارات دي بس أختار اللو، لأن أنا عندي اللو أداة المعرفة لو بتساوي الآن في الاستخدام بس. خلاص يعني أنا مثلا أقول أن كاييه كراسة، لكن لما أقول لو كاييه يبقى الكراسة. هو ده الفرق، دي معرفة ودي إيه؟ ودي نكرة. أنا عندي هنا الأون عندي بتساوي الله أداة المعرفة. يبقى هنا لما يقول لي نقط أو بوان يعني نقط لونج اللي هي الكلمة دي أختار إيه؟ لو ولا لا ولا إلا أبوستروف ولا ليه؟ بختار إلا. تمام. أنا لما أقول une langue اللي هي اللغة، أما la langue اللغة هو ده الفرق بس بينهم. تمام كده. يبقى أصلا langue دي مؤنث في اللغة. يبقى أنا عندي هنا une langue لغة، une langue، une vie يعني مدينة، une amie صديقة، une amie صديقة. يبقى تاني une langue لغة، une vie مدينة، une amie صديقة. أنا عندي آخر بقى أمثلة. des stylos، وأنا عندي هنا دي للجمع، des stylos يبقى هنا للجمع تبقى أقلام، أما الدي هنا بتساوي في أدوات المعرفة اللي. الدي بتساوي في أدوات المعرفة اللي. لما أقول les stylos يبقى إيه؟ الأقلام حبر، يعني بالمعرفة يعني في العموم. دي في هنا بمعنى بنات، لما أقول لي في يبقى البنات. هو ده الفرق. فهنا دي ستيلو أقلام حبر أو أقلام جاف. دي ستيلو دي في دي زامي في attention. يا ريت الناس تاخد بالها إن ليس بالضرورة أن يكون الاسم المذكر في اللغة العربية مذكرا في اللغة الفرنسية، وكذلك المؤنث، ومن الكلمات التي يختلف فيها المذكر والمؤنث. عندي زي إيه مثلا؟ هو ده اللي أنا كنت بقوله يا جماعة. أنا عندي هنا مثلا أنكايي دي معناها إيه؟ كراسة. هي كده في اللغة إيه؟ عندنا في اللغة العربية مؤنث، لكن هي أنا عندي هنا في اللغة الفرنسية إيه؟ أنكايي هنا إيه؟ واخدة تبقى مذكر. تمام كده. فمش شرط إن هي تكون في العربي مؤنث تكون في اللغة الفرنسية مؤنث، لا ملهاش علاقة خالص. دي لغة ودي لغة، دي شيء ودي شيء. أنا عندي هنا الليسي
الليسي دي مدرسة ثانوي. هي هنا ايه مؤنث في اللغة العربية ومذكر في اللغة الفرنسية. الليسي الليسي. ان تابلو ان تابلو ان تابلو يعني السبورة. السبورة طبعا ايه هي هنا مذكر في اللغة الفرنسية ومؤنث في اللغة العربية، فهي هنا ايه ملهمش علاقة. احنا كده ايه خدنا 3 أمثلة. الباقي عندي une classe une classe فصل اهو زي ما انتم شايفين، مذكر في اللغة العربية ومؤنث في اللغة الفرنسية. une couleur هي هنا عندنا هي مؤنث وهي بمعنى لون، مذكر في العربي. une maison une maison منزل اهو ايه مذكر في العربي ومؤنث في اللغة الفرنسية. أنا عندي هقرا الكلمات دي هنا كده تاني. un cahier un cahier un lycée un lycée un tableau une classe une couleur une maison une classe une couleur une maison. تاني un cahier دي بالنسبة للكلمات المذكر في اللغة الفرنسية ومؤنث في اللغة العربية. un cahier un cahier كراسة. الليسي مدرسة ثانوي. un tableau سبورة. une classe فصل. une couleur لون. une maison منزل. تمام كده. يبقى باختصار أنا عندي في اللغة في أدوات نكرة وفي أدوات معرفة وفي أدوات ملكية، بس الأدوات الملكية بعد كده هنشرحها. أنا عندي هنا في أدوات معرفة وفي أدوات نكرة. عندي أدوات النكرة اللي هي une des وعندي أدوات المعرفة 4 le la الأبوستروف. ليه أنا عندي le بتساوي الان في الاستخدام وليس المعنى، عندي la بتساوي الune في الاستخدام برضه وليس المعنى، وعندي اللي بتساوي الدي في الاستخدام. تمام كده. ده بالنسبة لأدوات المعرفة وأدوات النكرة. يعني إيه بسطتها في إن دي بتساوي دي في الاستخدام عشان إيه تبقى سهلة وتبقى أسرع في الفهم وفي كل حاجة. طيب أنا عندي هنا دوزيام لوسون، عندي الدرس الثاني لي نومبر. أنا عندي هنا الأرقام. أنا طبعا هي إيه يعني بالتسلسل بتاعها كده هي إيه مترتبة تحت بعض كده. يعني أنا ترجمت جزء وسبت الجزء التاني. أنا شايفة إن هو ملوش لازمة، هما هتلاقوها مترتبة يعني تحت بعضها الأرقام بالترتيب. لي نومبر الأرقام عندي 1 2 3 4 5 pardon يا جماعة 6 7 8 9 10 هنا كده لحد 10. هنبتدي بقى من أول السطر تاني. 11 12 13 14 15 15 تحتها أهو يا جماعة 16 17 18 19 20. رقم تاني من 1 ل20 أنا كاتباهم لحد 50. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دي هنا كده يا جماعة من أول 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هقولهم تاني بقى من 1 ل20. 1 1 2 2 3
3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20. عندي هنا كده من 21. طيب من هنا كده بقى 21، 22 كده من أول هنا أهي كده زي ما أنا لما بشاور كده 21، 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30 كده ايه من 21 ل30. هقولهم تاني: 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. عندي بقى هنا بداية 30 30 طبعا، بداية هنا من 31 لحد 40. عندي هنا 31, 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39, 40, 40, 40. يعني كمان من 31 ل 40. 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. عندي بقى هنا من 41 ل50 دي النهاية. عندي هنا 41, 41, 42, 42, 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50. 50 يبقى هنا الجماعة من 41 ل50. 41, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. تمام كده. يبقى هنا من 41 ل50. طب احنا هنقول باختصار من 10 ل50. نقول ايه؟ 10, 20, 30, 40, 50. يبقى 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50. يبقى تاني 10, 10, 20, 20. أنا مش بقرا حاجة من هنا يا جماعة، أوكي؟ يعني أنا بقولها لكم من 10, 20, 30, 40, 50. تاني 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50. يبقى 10, 20, 30, 40, 50. تاني 10, 20, 30, 40, 50. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50. يبقى 10, 20, 30, 40, 50. دي 10, 20, 30, 40, 50. نقول بقى ايه les nombres autrefois بقى بس على بعض. 1,
1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, تاني من أول 21 كده، 21 لحد 30، ودي من 31 لحد 40 زي ما أنا ماشية كده. 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 31 من أول 31 أهو، 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39, 40, 40 من أول 41 بقى 50، 41, 41, 42, 42, 43, 43, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 49, 50, 50. طيب بعد كده هناخد les noms des couleurs. les noms des couleurs. عندي أسماء الألوان. عندي أسماء الألوان اللي هي les noms des couleurs. les noms des couleurs. les noms des couleurs. عندي أسماء الألوان بتسبق بأداة المعرفة le لأنها مذكر. احنا لسه دلوقتي واخدين أدوات المعرفة اللي هم 4 le لا الأبوستروف لي. هي عندي هنا الألوان بتاخد أداة المعرفة له لأنها ماسكولين مذكر. أنا عندي هنا لما أقول جيم لو بلو et le vert. j'aime le bleu et le vert. يعني أنا بحب الأزرق والأخضر. تمام كده، ده إكزامبل. أنا عندي بقى هنا الألوان طبعا ما يبقى هنا كلها مذكر، يبقى كلها تاخد أداة المعرفة لو. طب أنا عندي هنا بقى نقول الألوان اللي عندي. يعني أنا كنت بعضها جزء منها أنا كنت شرحت الفيديو قبل كده الألوان كلها. لو فيغ، المنهج ده جماعة خاص بثانوية عامة، يعني لو أي حد في ثانوية عامة هيستفيد. دي بعض الدروس في ثانوية عامة في البداية. عندي هنا لو فيغ الأخضر، لو جون الأصفر، لو نوار الأسود، لو روز الوردي أو اللي هو البينك زي ما بنقول، لو روج الأحمر، لو بلو اللي هو الأزرق، لو مارون البني، لو بيج اللي هو البيج أو اللي هو البني الفاتح، لو
le gris الرمادي le blanc الأبيض l'orange البرتقالي le violet اللي هو البنفسجي. طيب نقول الألوان تاني. طبعا احنا قلنا الألوان كلها مذكر وتاخد أداة المعرفة في المذكر اللي هي اللي طبعا لسه شايفين الدرس فوق. أنا عندي هنا le vert الأخضر le jaune الأصفر le noir الأسود le rose الوردي le rouge الأحمر le rouge le bleu الأزرق le marron البني le beige اللي هو اللون البيج أو البني الفاتح le gris الوردي سوري برافو الرمادي le gris الرمادي le blanc الأبيض l'orange البرتقالي le violet البنفسجي كلهم تاني من غير ترجمة عربي le vert le jaune le noir le rose le rouge le bleu le marron le beige le gris le blanc l'orange le violet. طيب أنا عندي هنا الألوان دي برضه بتستخدم كصفات، فأنا عايزة التأنيث بتاع صفات الألوان لا le féminin des adjectifs décorés. تمام كده تأنيث صفات الألوان. أنا عندي هنا adjectif بس هنا adjectif féminin وهنا إيه أنا يعني أنا هكتب هنا الملحوظة يعني بنعمل إيه بالاسم ده. أنا عندي هنا طبعا في الأساس هي إيه مذكر، فأنا هنا إيه بأنثها وبكتب الملحوظة عليها على الجزء ده يعني. تمام أنا هاخد مجموعة كده يعني أنا مظبطاهم كلهم مع بعض بترتيب كده معين عشان إيه الناس ترتاح وهي بتذاكر. أنا عندي هنا الألوان عندي بلو وفيغ وجري. بلو اللي هو الأزرق وفيغ الأخضر وجري اللي هو الرمادي. طيب أنا هنا الألوان دي بأنسها إزاي؟ الألوان دي بيتم إضافة حرف الأو، أنا بحط الأخير حرف الأو بس تبقى مؤنث، يبقى هما بلو وفيغ وجري التلاتة دول بأنسهم بإضافة حرف الأو. بلو وفيغ وجري. أنا في العموم الألوان اللي بيبقى آخرها حرف الأو هنا بتكلم خاصة عن هو الدرس بتاع الثانوية عامة، الدرس اللي هو بتاع الثانوية عامة الألوان اللي فيه خلاص بتكلم عن المنهج نفسه مش في العموم الألوان كلها. الألوان اللي بتنتهي بحرف الأو هنا تنزل زي ما هي، أما اللي مش آخرها أو بتحط لها أو ما عدا بعض الشوي. يبقى أنا عندي هنا بلو وفيغ وجري بضيف لهم حرف الأو. أنا عندي هنا بعض الألوان آخرها أو فإيه بتنزل زي ما هي، عندي زي روج أورانج روز بيج، عندي روج أحمر أورانج برتقالي روز الوردي البيج اللي هو البني الفاتح أو البيج زي ما بنقول. عندي هنا روج آخر حرف الأو، أورانج آخر حرف الأو، روز آخر حرف الأو، بيج آخر حرف الأو. اللي هنا بينزلوا زي ما هما ما بضيفلهمش حاجة، لكن اللي مش آخره حرف أو ها بضيف له. يبقى أنا عندي هنا الأربعة دول هينزلوا زي ما هما بالظبط. تمام كده ونفس النطق. تمام بس الأربعة دول نفس النطق. أما أنا عندي هنا بس الاختلاف في النطق، أنا عندي هنا بلو زي ما هي، عندي فيغ بتتغير بتبقى فيغت هنا عندي جريز يبقى أنا عندي هنا اختلاف في النطق فيغ وجري. فيغ تبقى فيغ جريز يبقى تاني بلو فيغ جري عندي بلو زي ما هي ما اتغيرتش خالص في البرونسياسيون. عندي فيغ يبقى فيغت اتغيرت الت هنا اتنطق. جريز
هنا حرف الاس نص نص سي هنا زاد طبعا عشان انظر صغير. روج روج زي ما هي، اورانج اورانج، روز روز، بيج بيج. يبقى انا هنا الاختلاف في النطق عندي في الجزء ده فيغ فيرت وفي كريز. نكمل. ناخده مجمعة. عندي بقى بعد كده ما هو زي ما هي دي صفة تبقى ما هي لا يضاف لها شيء. خلاص يعني دول بقى الجزء ده كده من الشوية. عندي ما هو اللي هو اللون البني ده بينزل زي ما هو، مش بضيف له حاجة يعني. هو مش يعني هو مش اخد حرف الاو نضيف له إيه. لا، انا هبقى حاطط في دماغي ان اللون البني ده بينزل زي ما هو، هو شاذ. تمام كده. عندي فيولي، فيولي اللي هو البنفسجي، فيولات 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 فيولي فيولات. عندي بلان، بلان بلان تبقى بلانش، بلان تبقى بلانش. تمام. يبقى انا عندي هنا اللون البني ده بينزل زي ما هو، ما بضيفلوش اي حاجه. يبقى انا حاطط في دماغي انا همشي بالقاعده العامه ان انا اي لون هنا في المنهج ده في الجزء ده اللي انا بشرحه بس المنهج بتاع الثانويه عامه. عندي هنا كل الالوان بنضيف لها عشان نأنسها، بنضيف لها حرف الاو. اما اللي اخره او ينزل زي ما هو، ما عدا عندي هنا الثلاثه الشواذ. عندي مغروب وفيولي وبلاي. يبقى انا هنا يا جماعه عندي ان هنا الالوان عشان نأنسها بنضيف لها حرف الاو. تمام. لكن الالوان اللي اخرها او تنزل زي ما هي، ما عدا الثلاثه الشواذ دول ماهو وفيولي وبلاي. ماهو دي الوحيده طبعا مش بضيفلهاش اي حاجه، بنزلها زي ما هي. خلاص. يبقى انا عندي الثلاثه الشواذ ماهو وفيولي وبلون. ما بضيفلهاش اي حاجه. عندي فيولي مثلا اقول جي اون شوميز ماهو. انا مثلا عندي قميص بني. اون شوميز هنا ايه؟ الناس طبعا اللي فاهمه ده طبعا على اللغه طبعا. فاون شوميز ده اللي هو القميص، القميص اللي هو بزراير. اون شوميز دي ايه؟ مؤنث. تمام كده. يبقى مهو تبقى مؤنث زيها. خلاص كده. ومهو هنا ايه؟ في المذكر وفي المؤنث الاثنين واحد. لما اقول مثلا جي اون روب، اون روب فيولي ولا فيوليت؟ يبقى جي اون روب هتبقى ايه؟ فيوليت، لان الروب هنا مؤنث. تمام كده. عندي هنا بقى هقولهم تاني الثلاثة اللي هم الشواذ. عندي مهو تنزل زي ما هي، فيولي فيوليت، فيولي فيوليت، بلان بلانش، بلان بلانش. نقول بقى الألوان تاني. هنا في التأنيث عندي هنا صفات الألوان. طبعا أنا مرتباها. أنا عندي هنا الألوان اللي مش آخرها حرف الأو بضيف لها أو. والألوان اللي آخرها أو بتنزل زي ما هي، ما عدا ثلاثة شواذ ماهو وفيولي وبلان. تعالوا بقى نقراهم كده تاني. نقرا المسكولين والفيمينا ونشوف الملحوظة على طول. أنا عندي هنا الثلاثة دول بلو بلو، vert vert، vert vert، gris grise، gris grise. طبعا ده بالنسبة للجزء ده بنضيف حرف الأو. الجزء بقى اللي بعده عندي روج وأورانج وروز وبيج. عندي هنا روج روج، أورانج أورانج، أورانج أورانج، روز روز، روز روز، بيج بيج، بيج بيج. دول طبعا هنا اخرهم حرف الاو بينزلوا زي ما هو، ما بضيفش حاجه. عندي بقى الثلاثه الشواذ ماهو فيولي وبلان. ماهو مفيهوش حاجه نهائي. فيولي فيوليت، فيولي فيوليت اللي هو البنفسجي، بلان ابيض الاضاءه الابيض بتاعها في المؤنث. يبقى هنا فيولي فيوليت، بلان بلانش، بلان بلانش. وكده احنا خلصنا الجزء اللي انا كنت عاوزة اشرحه. وبالتوفيق لكل الناس، واتمنى ان الكل يستفيد. وياريت عشان يوصلكوا كل جديد تعملوا لي جيم وبارتاجي وفندق.
Merci. Au revoir.